السلام عليكم المتابعات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بما ان رمضان على الابواب، فاليوم ان شاء الله غنوريكم كيفاش تنقيو الزنجلان باسهل طريقه ممكنة. خليو معكم ديك اللايك بالزربه ويلا نبداو على بركة الله. اولا كنجيبو الزنجلان ونخويوه في اناء. نفرغوا عليه الماء ونحركوه بهذه الطريقة باش الزنجلان كيطلع الفوق. نجيبو شبكة ونخوو فيها الزنجلان اللي مفوق. ونعاودو مرة اخرى حتى كيتصفوا وكيبقاو غير الحجر لتحت. وكما كتشوفوا هادو هما الحجيرات اللي بقاو في القاع بحال الزنجلان، وبعض المرات كنلقاو فيه بحال الرملة. ونعاودو بنفس الطريقة نغسلوه مرة اخرى. حتى يتصفى مزيان كما كتشاهدوا معنا كيولي نقي. بعدها نسخنوا المقله ديالنا ونفرغوا الزنجلان يتحمر. كما كتشوفوا معنا ونبداو نحركوه ونقلبوه بهذه الطريقة. كما كتلاحظوا بسرعة كيتحمر. وهذه هي النتيجة النهائية، كيجي غزال محمر ومنقي مزيان. وفي الاخير كنتمنى تكونوا استفدتوا من المقطع، والسلام عليكم.